في زعران بالثورة. مساء الخير لشربل، ما في شك انه انا بتابع برنامجك تمام. في زعران بالثورة، ما تزيد الزبالة على الحلقة. هي البضاعة شربل، اي بضاعة؟ اياها تطلع بالحلقة، هودي التافهين على ال social media هم توفير. جيب لي البري من الناس هالبضاعة. نطلب منك طلب، بس بدنا نحترم. انا بدي اوجه تحية لك يا فشاش، وجه له وبدي اوجه تحية لكل الثوار. مو معروف، مش من بيتي. بظهر لبرا؟ ايه بظهر له برا؟ حييه برا، ما تحييه. okay، ما تحيي حدا من جماعة الثورة. انا واحد من الثورة. مين؟ انا. الله معك. وقف لي الحلقة. وقف. بس انه بالفيديو اللي كان حاطه لما انت ما قبلت تتسمع عليه، في هيدا اللسان اهم. بلانكو تعا. هلا مرات كثير الحيوانات بيبقوا اهم من الانسان. مرات كثير الحيوانات اهم من الانسان. ببيتك اكثر شيء وقت عندك لسان. كنت مسميكم توم اند جيري. لا مش لانك جردون، لانك حربوق. دخلك بعد عندك هذا الكلب، بعدك فيلم كنت تطلع الظهر ومش انت يعملها، بس يعملها يخلص يبرحش ويطمك الك، ما بعرف ليش. يا ويلي ليش مقضيين ايام حلوة انا وياك، ليك خبرهم لما صورتك حد هرم المونجوس ونزلتها انت عملت check in مصر والناس ليك خبرهم لما رحنا على ال zoo، لما رحنا على ال zoo شمرقوك كبوك بالقفص وجابوا لك ارطماس وانا ركضت على البيت، لك يا عمي وحياة الله هذا انسان، وجبت لهم تذكرتك، هذا انسان وهذا مخرج، مخرج كبير. بعدك فايق لما كان عندك program؟ بعدك فايق ايه؟ ليك طب بعدك فايق لما كان جبران وزير؟ قولوا حياة الله، قولوا حياة الجنرال.